قد كنت تبت فما الذي أغواني لأعود من يبسي إلى الشطآن. هي أوقعتني كيف لا أدري أنا، إن النساء حبائل الشيطان. أنا كنت في يأسي ودمعي غارقا ومحاصرا بالآه والحرمان. وفتحت عيني فجأة فرأيتني في الروح مستلق وفي الريحان. يا آخر الملكات كيف أخذتني مني بلا إذن ولا استئذان. من أي نافذة دخلت عواطفي ونشرت هذا الطهر في بستاني. إني عرفت من النساء قبائلا، لكن كرسمك لم تجد ألواني. أرجوك باسم الحب لا تتغيري، إني عشقت نقائك الرباني. قد كنت أكفر بالهوى وبأهله، أنت التي أرجعت لي إيماني. لما ابتسمت تساقطت أحزاني، وعرفت بعد التيه أين مكاني. فلتخبريني يا نهاية أدمعي، كيف انتصرت على الأسى بثواني، وهدمت أسوار الدموع ببسمة، وبنيت أفراحا بغير مباني. حب كبير في دواخلنا نما، فإلى متى نخشى من الإعلان. عيناك خارطتان من أوطاني، وأنا بلا وطن ولا عنوان. شخصيتي مجنونة كقصيدتي، أنا قسوة لبست ثياب حناني. لا مال عندي، لا جمال ملامح، لا شيء إلا الشعر في وجداني. أنت الهنا وأنا الشقى، فتحملي أو فابحثي لك عن حبيب ثاني. قد كنت تبت فما الذي أغواني لأعود من يبسي إلى الشطآن. هي أوقعتني كيف لا أدري أنا، إن النساء حبائل الشيطان. أنا كنت في يأسي ودمعي غارقا ومحاصرا بالآه والحرمان. وفتحت عيني فجأة فرأيتني في الروح مستلق وفي الريحان. يا آخر الملكات كيف أخذتني مني بلا إذن ولا استئذان. من أي نافذة دخلت عواطفي ونشرت هذا الطهر في بستاني. إني عرفت من النساء قبائلا، لكن كرسمك لم تجد ألواني. أرجوك باسم الحب لا تتغيري، إني عشقت نقائك الرباني. قد كنت أكفر بالهوى وبأهله، أنت التي أرجعت لي إيماني. لما ابتسمت تساقطت أحزاني، وعرفت بعد التيه أين مكاني. فلتخبريني يا نهاية أدمعي، كيف انتصرت على الأسى بثواني. وهدمت أسوار الدموع ببسمة، وبنيت أفراحا بغير مباني. حب كبير في دواخلنا نما، فإلى متى نخشى من الإعلان. عيناك خارطتان من أوطان، وأنا بلا وطن ولا عنوان. شخصيتي مجنونة كقصيدتي، أنا قسوة لبست ثياب حنان. لا مال عندي، لا جمال ملامح، لا شيء إلا الشعر في وجداني. أنت الهنا وأنا الشقى، فتحملي أو فابحثي لك عن حبيب ثاني.